كيف بدي استثمر بال NFT؟ طيب إذا أنا معي مصاري وبدي اشتري NFT، شو بيعرفني أي NFT لازم اشتري؟ شو بيعرفني ال NFT اللي رح تنباع ب10x أو ب100x؟ اليوم بهذا الفيديو رح نحكي كيف أنا فيني اختار NFT وشو هن الاستراتيجيات البروفيشنال بيتبعوها، وأنا أحيانا بتبع هيدي الاستراتيجيات. أنا بهاش باني، خلونا مباشرة نبلش. اليوم بدنا نحكي عن ال NFT collections، يعني انه بكون نحن عندنا NFT collection، عدة collection مثل كريبتو بانك فرضا، او مثل كريزي كات، او مثل الشغلات اللي نحن بيكون عندنا اكثر من نسخة منها. يعني بيجوز يكون عندنا 10,000 نسخة من هذا الكريبتو بانك، كل واحد شكله بيختلف بشيء معين عن واحد تاني. نحن هون بدنا نفوت بهذا الموضوع. طبعا الكولكشنز ممكن يكون لهم فوائد تانية، ممكن مثلا يكونوا انتري على بعض الكلبات، يعني فرضا ممكن يكون عندك بنفيتس معينة اذا انت عندك هذا ال NFT، ممكن يكون عندك اكسس على كوميونتي معين اذا عندك هذا ال NFT. وبدنا نحن نشوف كيف فينا نستثمر بهذا الشيء، وشو هن الشغلات الاساسية اللي نحن بدنا نشوفها اليوم. الشغلة الاساسية اللي بدي اياكم تعرفوها عن طريقتي انا واسلوبي اللي بدي اشرح لكم اياه اليوم، هو انه انا بنشتري وبنتركهم معنا لفتره معينه. يعني مو انه نحن بدنا نعمل مصاري بخلال يوم او يومين، يعني ممكن نحن نحكي شهرين، ممكن نحكي سنتين، ممكن نحكي حتى مده اطول من هذا الشيء، يعني حسب. نحن هاي الطريقه اسمها هولد. انا بدي اخذ هذا ال NFT، اعمل له هولد لفتره معينه، وبعد هي الفتره المعينه انا بدي بيعه. يعني اذا انا اليوم اخذته لل NFT ب $100 فرضا، وانا قررت انه اتركه لهذا ال NFT عندي 6 شهور، اذا بعد 3 شهور هو كان نازل كتير، ما معناته انا رح بيع. انا ما ببيع لحتى انا تنتهي الوقت تبعي اللي هو 6 شهور، بعدين انا بدي افكر انه بيع ولا لا. يعني ما بدنا نحن نخاف من الماركت. لهيك نحن اذا بدنا نحكي عن ال NFT بدنا نفكر فيها مثل اي برودكت تاني. يعني مثلا انا بدي اشتري شغله، لازم اعرف انا ليش العالم بدها ترجع تشتريها لهذا الموضوع. يعني فرضا اذا نحن عم نحكي اي برودكت في العالم، فرضا المي، اذا انا بدي اشتري هذا خنينه المي، طيب ليش انا بدي اشتري هيدي الخنينه وليس خنينه ثانيه؟ ممكن بسبب الماركتينج تيم تبعون هدول العالم، انه هيدي جايتك من جبال القلب، او ممكن يكون مثلا انه هيدي فيها مغنيسيوم، او ممكن يكون انه هي بتساعد فرضا العالم الصلع، فرضا انه تساعدهم انه يصير عندهم شعر. ما بعرف انا شو هو السبب، بس بيكون في سبب. دائما بيكون عندهم هن ماركتينج تيم. فلهيك اما بدك تشتري انت شيء معين، بدك تعمل انفست بشيء معين، بدك تشوف الرؤيه اللي عندهم اياها العالم اللي عم تبيع هذا البرودكت. ونفس الشيء بال NFT. NFT لازم تشوف انت الشخص اللي عم يبيع، او مجموعه الاشخاص، مجموعه المبرمجين اللي عم تبيع، ليش عم تبيعه؟ ليش عم يصير هذا البرودكت؟ ليش ممكن يصير سعره اغلى؟ ليش ممكن نحن بالمستقبل يكون فعلا سعره اغلى بكتير؟ فرضا خلونا نحن نشوف بهذا الامثله اللي عندنا اياها. اذا بنطلع على اكثر الكولكشن الناجحه لحد هلا، اذا بنشوف نحن هون بهذا الموقع اللي عندنا اياه اللي هو الكريبتوسلام.io، هلا بنشوف نحن عندنا الكريبتو بانكس مثلا، اللي عندها قيمه تاريخيه بانه هي اول NFT كولكشن مثل ما بتعرفوا، انه هي بلشت كل هذا النوع. عندنا اليخت كلاب اللي هن مبدعين بشكل كبير وكتير حلو، اللي بيبين انه دائما بيعرفوا شو عم يعملوا وعم ينشئوا خريطة طريق حتى انه الاخرين بيغلطوهم. الميبيت اللي ممكن انه اللارفا لابس عم يصيروا معروفين اكثر، وهي كولكشن واحدة من مشاريعهم الكبيرة. وعنا اذا نحن كمان بدنا نحكي الاوني فورس والفن الياباني اللي ممكن يصير كمان كتير مشهور، والاوني فورس عم يحطوا حالهم من الاوائل بهذا النوع. كمان الكول كاتس اللي هو فن ممكن كمان كتير يصير علامة تجارية، وعندهم فريق قوي بقيادة فنان اشتغل على هذا الديزاين لحوالي عقد من الزمان. البادجي بيجوينز اللي هو فن جذاب لطيف وكيوت، وكان بقيادة فريق بتضمن عدة من الانفلونسر بمجال NFT اللي هن عم يشتغلوا حتى على مشاريع لإلهم. ومشان سهل نحفظ نحن كيف بدنا نشتري، وانا شو طريقتي بطريقة الشراء ال NFT، خليني انا اعمل مثل كلمتين هدول عشان فينا نحن نتذكرهم دائما، خصوصا لانه انا بدي شبه ال NFT، بدي كتير شبهها بكرة القدم، لانه نحن بيجوز شوي فاميليار مع كرة القدم وفينا نحن نحكي بهذا الموضوع. طيب خلينا نحكي باص فخم، BASFM. البي هي من كلمة البلوك تشين. نحن بدنا نحكي عن البلوك تشين واهميتها انا عندي بالنسبة لل NFT. الشغلة الثانية
الالف هي الاهميه، الصاد ألا وهو الصانع، صانع المحتوى اللي انا عندي اياه، هذه كلمه الباص. هلا فخم، الفاء من الفن نحن عندنا اياه. هلا حرف الخاء هو على خريطة الطريق أو الخدمات اللي نحن فينا ناخذها من هذا ال NFT اللي أنا عندي إياه. وآخر حرف هو عندنا إياه هو حرف الميم من كلمة مجتمع. خلينا نبلش فيهم وحدة وحدة. خلونا نبلش بحرف الصاد أو الصانع. هذا الصانع لازم أنت تعرف مين الصانع، أو أنا بالنسبة لي لحتى أشتري NFT أنا بدي استثمر فيها لازم أعرف مين الصانع. هذا الصانع لازم أعرف أنه هو عنده القابلية أنه ينفذ الشيء اللي هو عم يوعد فيه. هلا هذا الصانع ممكن يكونوا مجموعة أشخاص، ما ضروري يكون شخص واحد. الشغلة الثانية أنه الصانع يكون مشهور فرضا. إذا كان نحن عندنا صانع مشهور مثل الكرياتر فرضا للفي فريندز، هو بتوقع اسمه جاري فينرتشاك أو هيك شيء. هلا هذا الصانع هو عبارة عن رائد أعمال كتير كبير وعنده كتير فولورز. اما اجى عمل الفي فريندز، أنا بعرف إنه كتير عالم رح تعرف عنه، رح تسمع عنه لهذا ال NFT. ليش؟ بسبب الصانع لهذا المحتوى. نحن إذا بدنا نرجع على اللي كنا عم نحكيه على كرة القدم، فرضا إذا ميسي ولا كريستيانو رونالدو هن جابوا طابة ووقعوا عليها، انا بعرف انا بدي اشتري الطابة بسبب الصانع او بسبب الشخص اللي عم يبيع على هيدي الطابة. يعني انا بس بدي اشتري هاي الطابة منه لرونالدو او لميسي، فانا بالنسبة إلي هذا هو السبب الاساسي اللي انا عم اشتريها فيها لهيدي الطابة. لهيك هو شخص كتير مهم، غير اذا انا وقعت طابة ورحت بدي بيعها ممكن ما حدا يشتريها، ممكن ما تنشرى باقل من حقها، يعني بس الجاز فيه يندفع فيها مو اكثر من هيك. هلا هي الشغله الاساسيه، بس هي مانا الشغله يعني مانا الحد تبعي. يعني اذا انا بشوف فرضا احد الكرييترز اللي هن عم يعملوا بروف للشغلات اللي عندهم اياها، هن عندهم استمراريه، عندهم دائما عم ينزلوا شغلات وعم تنباع هدول الشغلات، فانا ممكن روح شوف واشتري منه. يعني ما ضروري الشهره للكرييتر لحتى انا اشتري، بس هي شغله كتير كتير مهمه بالنسبه لي. خلينا نشوف الشغله الثانيه. هلا الشغله الثانيه هي حرف الفاء بدي احكي عنه، الا وهو الفن. الفن شو قصدنا فيه؟ يعني انا شوف هذا ال NFT، هيدي الصوره، اول شغله انا لازم اكون انا شخصيا معجب فيها، لانه بدي اعتبر انه انا كل يوم بس فوت على الوول تبعي بس بدي اشوفه لل NFT تبعوني، فانا بدي اشوفه لهذا الفن. هاي شغله كثير مهمه انه انت تكون معجب بهذا الفن، هاي شغله مهمه. الشغله الثانيه المهمه انه يكون في مجتمع او في كثير عالم معجبين بهذا الفن. يعني هذا الفن لازم يكون جميل لحتى انت تعرف انه ممكن ينباع بالمستقبل. هلا الفن الجميل بحاله ال NFT نحن ما قصدنا فيه الفن اللي هو كتير صعب انه ينرسم او اللي هو فيه كتير دقه او فيه يعني جميل جدا. هلا ممكن يكون شغلات بسيطه مثل كريبتو بانك، او ممكن يكون شغلات بسيطه مثل البنكوين، هذا البطاريق اذا شفتوهم كمان عملوا منهم بروديوس كتير لانه كانوا كيوت وهيك شغلات، فالعالم بدها تشتري منهم. فلهيك شغله الفن بحد ذاته هو كتير مهم لحتى انا اختار ال NFT اللي بدي اشتري. هلا خلونا نحكي عن شغله الثالثه، حرف الميم وهو المجتمع او الكوميونتي اللي انت عندك اياها. هلا غالبا اما انت بدك تروح تشوف NFT كولكشن فبيقولوا لك انه الكوميونتي تبعيتهم كتير نايس او انه الكوميونتي كتير منيحه. طيب شو معناتها كوميونتي منيحه؟ طبعا هذا الشيء ما بيخليك انت تشتري ال NFT، بس هو اكيد بيفيد كتير. هلا هي كوميونتي عاده بس يكون في عندنا كولكشن، بيكون عندنا نحن شيء اسمه ديسكورد، بتعرفوا الديسكورد، وبيكون في دائما في ميتينجز وفي عالم عم تحكي عن الكوميونتي. هدول بهي الكوميونتي انت بيساعدوك بشغلات معينه، بيساعدوك فرضا بيرحبوا فيك اذا عندك اي مشكله بيساعدوك فيها، بيحكوا معك عن ال NFT بشكل عام او ال NFT هذه الكولكشن انت عم تشتريها، شو عم ينباع، شو عم ينشرى، مين عم يحكي عنه، كل هدول الشغلات. هلا غالبا خلينا نحكي 90% من الكوميونتي هي تندرج تحت النايس او المنيحه. يعني هدول الاشخاص هن جيدين، هن بيحكوا معك بكل شيء، يعني بشغل مهذب، بشكل مهذب جدا، بيساعدوك بالشغلات اللي فيهم يساعدوك فيها. هلا هذه هي 90% من الكوميونتي اللي نحن عندنا اياها. طبعا عندك 10% من الكوميونتي هي توكسيك او مانا جيده او سيئه، هي انت بس فتت على الديسكورد مباشره فيك تشوفهم، ممكن يكون عالم ورود، ممكن يكون عالم حسهم نصابين او اي شيء، فانت فورا مباشره بتبعد عنها لهي كولكشن او هي كوميونتي. وممكن انت كمان تشوف يعني او الشغلات الاحسن بكتير من المنيحه
المنيحه. اذا نحن بنحكي عنا عالم توكسيك وعنا عالم كتير ممتازين، مثل نحن عم نحكي عنا السولانا مانكي فرضا. هن جابوا كتير عالم انفلونسرز وجابوا حتى الكرييتر على السولانا، اذا نحن عم نحكي عن هيدي الشبكه، وصاروا يحكوا عن هذا الموضوع وكيف شو المستقبل تبعه وكيف نحن فينا ناخذ ونعطي معهم لهدول الاشخاص. لهيك هيدي الكوميونتي هي كانت جيده جدا ورائعه، نحن فينا نعمل له فولو لهيدي الكوميونتي اللي نحن عنا اياها. لهيك ايمت حدا بيحكيني بيخلي انه الكوميونتي انه ليش بدي اشتري هيدي الكولكشن، ليش هي ان اف تي كثير كويسه، بيقول لانه المجتمع او الكوميونتي هي كثير منيحه وكثير نايس كوميونتي. هذا الشيء ما بيخليني انه فوت كتير على هذا الموضوع، اصلا بيخليني بعد انفر شوي، لانه معناته اذا انه الشغله الوحيده اللي منيحه بهاي الكولكشن انه الكوميونتي تبعها منيحه، فانا شوي يعني برجع لورا. لانه مثل اذا نحن بنحكي في احد الفلاسفه حكى اذا انا عندي سفينه وكل مره انا بدل لوح خشبي بعد 1000 سنه بدها تضل هي نفس السفينه حتى لو انا تبدل كل الالواح الخشبيه تبعيتي. هلا خلينا نحكي عن حرف الخاء او خريطه الطريق والخدمات. هلا شو معناتها هذا الحكي؟ نحن عادة اما بنفوت نشتري كولكشن او يعني شيء نفتي من كولكشن، عادة الكرييترز اللي بيكونوا نحن اياهم عندهم خريطة طريق. هيدي خريطة الطريق بتكون موجودة على الويب سايت تبعهم، وبتكون عم تحكي فرضا انه انا بدي احط 25% من الارباح تبع هاي ال NFT بالان اف تي نفسها. هلا هذا شو معناه؟ معناه انه انا بعرف انه ال NFT ممكن تصير احسن، لانه ممكن يعني يعملوا فيها شغلات جديده، ممكن يطلعوا رسمات جديده، ممكن يعملوا يعني ممكن يخلوا ال NFT اللي عندك هلا حاليا اللي هو سعره $100 ممكن يصير سعره اكثر، لانه هن عم يحطوا مصاري جوات هذا الكوميونتي او هيدي الكولكشن بحيث انها تصير احسن بالمستقبل. هلا احنا بنشوف طبعا هذا بروميسز، يعني هيدا بس انه شو عم يحكوا انه هن شو عم يوعدوا بهذا الشيء، عاده هن بينفذوا هذا البروميس لانه معناتها انه هن رح يعملوا مصاري اكثر. فلهيك انا بروح بشوف هيدي خريطه الطريق تبعيتهم وشو هن بدهم يحطوا مصاري وشو مقدار المصاري بدهم يرجعوه على هيدي الكولكشن بشكل بس يجر الربح تبعهم. هلا هيدي الشغله هي خريطه الطريق. بنفس الوقت نحن عندنا خدمات، عاده او احيانا انه انت بس تشتري NFT بيكون عندك خدمات معينة ممكن تحصل عليها من وراء انت امتلاكك لهذا ال NFT. هلا هاي الخدمات مثلا ممكن تكون احيانا بتكون انه ال NFT تبعك ممكن يعمل لك مصاري، يعني انت بما انك حامل هذا ال NFT ممكن مثلا انه فيك تعمل كرييت ل NFT تاني باستخدام ال NFT تبعك اللي انت عندك اياه. بهيدي الحالة انت بتكون عم تعمل مصاري او تعمل باسيف انكم. هلا هيدي الشغله من الشغلات اللي ممكن تكون موجوده، انك انت بما انك عندك ال NFT بتكون انت عم تعمل مصاري اكثر. طبعا هذا الحكي لازم ال NFT بحد ذاته الكولكشن بحد ذاتها تكون عم تعلى او بالسعر او يعني بضل سعرها نفسه، يعني اذا نزل السعر فانت هد ما عملت من هيدي الكولكشن فمعناتها انت ما عندك شيء. فلهيك انا دائما بفضل ان يكون في خريطه طريق انا عندي اياها، شوف ان الكرييترز هن شو عم يفكروا، كيف عم يفكروا، وانا بدي اشوف هن حتى اذا في بعض الخدمات اللي هن عم يخدموها تكون كويسه فانا ما عندي مشكله فيها وممكن تفوت على البروجكت تبع الكولكشن بهيدي الحاله. هلا خلينا نحكي عن حرف الالف او هو الاهميه او الامبورتنس نحن عندنا اياه لهذا ال NFT. هل هي اهميه ال NFT بتجي يا اما انت بتكون عم تشتري من الفنان بشكل مباشر، يعني ما انك عم تشتري انت سكند هاند، لا من الفنان مباشره، فانت بيكون انت عندك معلومات عن ال NFT انه بده حدا معين، احد الاشخاص احد الفنانين المشهورين بده يطلقوا هذا ال NFT، فانت مباشره بتروح تشتري منه للفنان بشكل مباشر. هيدي الشغله ممكن نحن نعملها انه هي من الاهميه. او الشغله الثانيه اذا كان عندك انت كولكشن عم تعمل شيء جديد بحيث انه باقي الكولكشنز بيصيروا بدهم يعملوها، مثل نحن عم نحكي يوتيليتي او مثل اي نوع من انواع الشغلات الجديده اللي هن عم يعرضوها. يعني ممكن انه انشاء NFT جديد من خلال ال NFT اللي عندك اياه او من خلال دمج NFT، اي شيء هو يعني بيكون جديد بهيدا المرحله. بهيدا الشغلات الجديده او الرسومات الجديده اللي NFT انت عم تشتريها من الفنان بشكل مباشر، لازم تعرف انت في شيء اسمه عندنا نحن الويلز او الحيتان الماركت تبعيتهم.
هلا بدك تعرف انت هذا الحوت كيف بيشتغل. طبعا كل حالة هي يعني لحالها، هي فريدة تماما. يعني بدك انت تفكر اذا صار في عندي انا كريبتو بانكس جديد، بس هذا الكريبتو بانكس ما متعلق بالايثيريوم، متعلق بشيء ثاني مثل اي نوع ثاني من البلوك تشين، طيب ممكن هذا يعمل مصاري. فانت بهيدي الحاله بدك تفكر بهذا الموضوع، وبدك تعرف هيدي الاهميه، بدك تلاقي هيدي الاهميه. انا بشوف الاهميه عاده بحيث انه بتابع الكولكشنز، وبشوف اي دقيقه اي لحظه بدها تبلش البيع. عاده البيع بياخذ 5 دقائق بيكون كل الفن منباع. وانت اذا فتت بهذا المجال فانت عم تشتري من الشخص الاساسي او من الفنان الاساسي، وهو معروف انه الفن تبعه بده يطلع. فانت بالحاله بتعمل هولد، وممكن تحكي انه بعد 2 3 بعد 5 سنين بعد 10 سنين هذا ال NFT يساوي 100 ضعف من المصاري انت اللي دفعتها. هلا الشغله الاخيره اللي بدنا نحكي عنها وهي شغله كتير مهمه، او هي ممكن بالنسبه لي هي اهم شغله انا بشوفها او بتابعها ايمت بدي اشتري اي NFT من الكولكشن، هي البي او البلوك تشين. هذا البلوك تشين اللي احنا عم نحكيه، بدي فوت انا على الكولكشن، بدي اشوف الكولكشن كلها الموجوده انا عندي اياها، وبدي اشوف اول شغله هن شو الاسعار اغلى NFT بهيدي الكولكشن. بدي انا لما بدي فوت على اي كولكشن بدي اعرف انه في عالم مهتمه فيها، في عالم تدفع 10000 دولار، في عالم تدفع 100000 دولار لهيدي الكولكشن. هلا ممكن يكون للشغلات الاغلى اللي هن بالنسبه لهم هي الاجمل، فبهيدي الحاله انا بعرف انه في معناتها احتماليه انه بدي انا اشتري يطلع. يعني ممكن انت تشوف بهيدي الكولكشن اغلى سعر فيها هو مثلا 30 اثيريوم، بس بنفس الوقت ممكن تشوف شيء معين مثلا 500 دولار او 700 دولار او هيك شيء. فممكن انت من ال 500 دولار تعرف انه بهيدي الكولكشن في اسعار غاليه كتير مثل 70000 دولار. فبهيدي الحاله انا بعرف انه ممكن ال NFT هذا اللي انا عندي اياه اللي بدي امتلكه انه يطلع او سعره يرتفع. هاي الشغله الاساسيه اللي انا بتابعها للبلوك تشين. الشغله الثانيه انا بدي اشوف عدد الاونرز لهذا ال NFT. انا بدي اعرف مثلا انه 50% من هيدي ال NFT منباع، 60% منها منباع. شو عدد الاونر، شو البرسنت تبع الاونرز. هلا اقل شيء انا بدي اشوفه لهذا الحكي، بدي اعرف انه 50% على اقل تقدير هو منباع لحتى انا فيني فوت بهذا المجال. نحن عم نحكي هذا على السكند، انه انت ما عم تشتري من المالك بشكل مباشر من الفنان، انت عم تشتري من الكوميونتي من شغله هي مثلا الكريبتو بانكس فرضا نحن بدنا نحكي. فبدي انا اشوف انه فعلا بيسوى انه انا اشتريها وفعلا هذا السعر موجود، وبدي اعرف انه ما في شخصين 3 من هدول الحيتان هن متحكمين فيها الماركت. بدي اعرف انه في عالم كتار متحكمين فيها، يعني 50% من هدول NFT مملوكين من عالم مختلفين. وشغله ثانيه نحن بدنا نحكيها بالبلوك تشين، بدك تفوت وتشوف عدد المالكين. يعني مو بس انه 50% مملوكه من عالم مختلفه، بدك تشوف كم عدد العالم المالكه هذا الشيء. لانك انت خليني احكي لك مثلا نحن عندنا 10000 كريبتو بانك فرضا. طيب اذا انا بعرف انه 7000 منهم لهال 10000 هن منباعين لعالم، بدك تعرف انه هدول 7000 هن كلهم بدهم يحكوا عن الكريبتو بانكس، بدهم يشتغلوا مثل اعلانات عن الكريبتو بانكس. فانت ممكن تفوت على هذا المجال. فلهيك بدك تفوت على البروجكتات او الكولكشنز اللي فيها عالم عدد الابسولوت، يعني عدد العالم المالكه هو كبير. هلا ممكن يكون مثلا من 2 3 مثلا اذا 2000 واحد مالك من هاي الكولكشن هو عدد كبير، او 3000 واحد او حتى 6000 واحد يكون عدد كبير. هلا حاليا 10000 واحد هو ممكن انت تحكي انه هذا عدد كبير، ممكن بالمستقبل بعد 2 3 يصير 20000 ممكن يصير 50000. فبدك انت تعرف هذا العدد بحيث انك تفوت وتشوف بشكل عام هدول الكولكشنز كلهم شو عدد العالم المالكي لإلهم، وانت بهيدي الحالة فيك تفوت وتشتري بهذا الموضوع. هلا ختاما لكل هذا حكينا نحن عم نحكيه، انا بفضل ان يكون في شيء يعني عامل من هدول العوامل اللي نحن حكيناهم، باص فخم او البلوك تشين، الاهمية، الصانع، الفن بحد ذاته، الخاء هو خريطة الطريق او الخدمات، والميم هو المجتمع، يكون 10 من 10 اكثر من انه فوت مثلا هذا يكون 5 من 10، هذا 4 من 10 وهذا 7 من 10. يعني انت ممكن تشوف انه واحد فاكتور واحد بس هو كتير عالي، فانت ممكن تعمل انفست بالNFT اللي نحن عندنا اياهم.
شكرا كثير لكم، كان معكم بهاء اشباني. واذا حبيتوا لهذا الفيديو لا تنسوا اللايك ولا تنسوا سبسكرايب اذا بدكم تسمعوا شغلات جديده. نحن بنحكي عن رواد الاعمال، نحن بنحكي عن برودكتيفيتي، نحن بنحكي عن NFT، وبنحكي عن شغلات كثير ثانيه. شكرا لكم كثير، بشوفكم الحلقه الجايه.